السلام عليكم. خير البدايات الصلاة على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. فيديونا اليوم هو عندي كيلوين حليب بقر وشلون اسوي الروبة مال الحليب البقر. خليكم وياي وشوفوا شلون طريقتي، شلون اسويها للروبة مال الحليب البقر. عندي كيلوين هنا، ضفتهم بالجدر، درتهم بالجدر مثل السحقات مالتي. ضفت الحليب بالجدر وحخليه على النار، يعني حخليه 10 دقايق او اكثر شوية لمن يفور الحليب. اخذت من عنده شوية، عندي هنا شوية روبة، يعني روبة جامدة، اخذت عليها حليب، شوية حليب اخذت من الحليب وخليته وعلى مود اخفف فيها الروبة. هسه هنا أنا خليت الحليب على النار، اخليه 10 دقايق تقريبا. هاي هنا أنا جاي اخبطها، يعني اخففها كلش، اسويها شلون الحليب على مود نخليها يعني تتخمر الحليب وياي، خمرة مالت الحليب هي تعتبر هاي. هسه هنا أنا الحليب نزلته وخليته يبرد. شلته من النار يعني وخليته يبرد فد شوية. من يبرد يعني يصير، مو يبرد يعني يبرد، يصير دافي، يعني تمسيه بأصبعك يعني دافي يصير. وهسه جاي أضيف الخمرة مالته اللي هي روبة خففتها بحليب. هاي جاي أضيفها من كل الجهات، يعني من كل الجهات مو من جهة واحدة. أفتح صارت بي طبق أو جيمر. جاي أضيفها من شوية من كل جهة، شوية أضيف لها الخمرة مالتها. هسه هنا هي دفت، يعني صارت دافية، يعني من مجرد يعني حرارتها، يعني من جسيها بالأصبع مو حارة حيل. هنا صارت بيها شوف طبقة كلش كبيرة مالت جيمر، شلون طبقة الجيمر صارت بيها اللي فوق من بردة الحليب. هسه ألفها يعني بشي ثخين يعني، وألفها وأخليها تقريبا 3 ساعات، أي تقريبا 3 ساعات أو ساعتين أو 3 حسب ما أعرف والله هي شلون الطريق هذا تتأخر. هسه كملت، يعني خليت لها الخمرة مالتها وحلفها، وبعدين من تصير أرجع أكمل أشوفها شلون صارت. هسه ما شاء الله هنا كملت وفتحتها بعد 3 ساعات عدل، يعني 3 ساعات. شوفش ما شاء الله شلون صارت، اللهم صل على محمد وآل محمد. يعني صارت كلش حلوة، يعني كلش حلوة روبتها، و يعني تختلف عن مالتي هاي اللي نشتريها مال المحلات. ما شاء الله كلش حلوة وطعمها كلش طيب وجمدت يعني بطريقة حلوة. وأني طبعا أني هم مسويتها قبل، يعني قبل فترة مسويتها بالقناة، مو فترة تقريبا قبل سنة. ما شاء الله طلعت كلش حلوة، ونسهمنا وسهمكم العافية إن شاء الله. وشكرا لكم حبايبي، وشكرا على كل شخص ترك بصمة بقناتي، وشكرا على وجودكم بقناتي، ومع السلامة.